la diffusion de notre formation, Zoom, et par la suite l'enregistrement et la publication, le YouTube, Inch'Allah. OK? Alors, le jeudi 11/6/2020, plan de formation. Alors, la première séance, on va parler un peu des projets de fin de formation. Pour la deuxième séance, j'ai préparé un nombre de films pour l'installation des serveurs et serveurs de messagerie. OK? Et donc, pour les projets de fin de formation. Donc, la plupart des stagiaires posent la question, Stade, marche, etc. OK? Là, on a une idée générale. Pour un projet de fin de formation, on commence toujours par quoi? Première des choses, c'est le sujet. أول حاجة خاصك تفكر الستاجير هو السوجي، الموضوع اللي يخدم عليه. اوكي سوجي. هذا السوجي يقدر مثلا يكون سوجي سي جيستيون فارماسيوتيك، بحال مثلا كيفاش نديرو واحد لا فارماسي، جيستيون pharmaceutique. Alors, gestion pharmaceutique, c'est-à-dire comment gérer les produits d'une pharmacie. كيفاش شنو المبيعات، شنو باع ذاك الفارماسيان، شنو شرا. اوكي لي كريدي اكسيتيرا. اوكي وهنا كاين واحد البوان امبورطون. سيغتان ستاجير تيمشي مثلا، ناخذ على سبيل المثال جيستيون بيان سور pharmaceutique، تيمشي تيبغي يخدم الفارماسي كامل كاع لي زاكتيفيتي ديالو. الوغ هنا بوغ اون اونتربريز راه فيها بليزيور اكتيفيتي. الوغ لو ستاجير خصو يختار حاجه وحده. اوكي مثلا جيستيون فارماسيوتيك كناخذ مثلا المبيعات. جا عندي واحد الكليان شرا من عندي الدواء. اوكي هذاك الميديكامون يخرج من الستوك، غادي نسلمو للكليان، هذاك لو كليان يخلص. اوكي الفلوس دخلوا لاكيس. اذا تقريبا وفور ميزور ندير السيفي ديال داك البرودوي بعت، واش باقي عندي في الستوك ولا ما كاينش. هذا سي تو. هنا جو جيري لو ستوك، دونك سي لا جيستيون دو ستوك. الوغ سيبوز مثلا كاين سيغتان ستاجير تيمشي يفكر في لا جيستيون فارماسيوتيك، تيدخل فيها مثلا لي زاناليز، يدخل فيها مثلا لي زاشو اون غرو، تيدخل فيها مثلا لي لابوغاتوار، تدخل فيها حتى دي زاكتيفيتي بور لو دكتور فارماسيان، لي فينيات، يدخل مثلا لي شارج لونيب اكسيتيرا الكرا. هذا ما بقاش ان سامبل جيستيون، هذا سي ان غران بروجي. وان غران بروجي ما تيتخدمش في شهر، تيتخدم في بليزيور موا. اوكي وفي التيست ديالو يقدر يوصل حتى اون اني. اوكي دونك هنا لو شوا دو سوجي. من بعد رقم جوج لو شوا دو لونتربريز. خليت مثلا جيستيون فارماسيوتيك بطبيعه الحال راسي غادي نتعلق الموضوع يتعلق بان فارماسي. اوكي لونتربريز، entreprise, organisme, établissement. OK? Maintenant, c'est pharmacie. Pharmacie, par exemple, pharmacie de Grèce, Corriga. OK? تنحدد فين كاين هذه الفارماسي. C'est un exemple. Numéro 3. إذا الجروب لي ستاجير يخدموا هذا البروجي. جروب دي ستاجير. إذا يقدر يكون مثلا هذا الجروب يقدر يتكون من جوج ناس، واحد ان ستاجير ou bien deux ou bien trois. إذا 1 2 تنقولوا بينوم، 3 سي ترينوم. اوكي ولكن ا كونديسيون خاص تكون عندهم ميم فيليير، نفس الشعبه ميم فيليير. ماشي واحد مثلا هو تخصص ديالو جيستيون وتيمشي يدير مثلا تيتصاوب بروجي مع واحد دي ريزو مثلا غيان افواغ لا علاقه. اوكي اذا عارفين الجروب ديالي اللي يخدم هذا البروجي، تيجيو لي زيتاب سويفونت. ستادير اذا عرفنا السوجي ديالنا، عرفنا مثلا لونتربريز اللي نخدموا على البروجي، بوكا لونتربريز، ستادير خصني مره نستشر معاهم، لان نسولهم مثلا كيفاش يخدموا، كيفاش يتعاملوا مع المعلومات. خصني ما ندير شي حاجه من راسي. سيغتان ستاجير تيمشي يخدم داكشي اللي النظره ديالو لا فارماسي، ولكن اوبلي بار لا فارماسي عنده واحد سيستم باش يبيعوا وتيشريو اكسيتيرا. اوكي اذا خصنا هذاك السيستم نحاول نترجموه اون انفورماتيك، سي لانفورماتيزاسيون. هذا هو الخدمه ديالكم نتوما. اوكي سي با نفرض على لي زيدي ديالي. الوغ ملي تنوجد الجروب ديالي نوطامون جو دوا كومونسي تنبدا نفكر في لي فاز، كيفاش غنخدم هذا البروجي، كومون ريوسير بيان سور هذا لو بروجي.
إذا pour le projet كاين فيه plusieurs phases. المرحلة الأولى هي بطبيعة الحال حنا نورمالمون واخا كاينه حنا تنعيشوا في هاد البانديمي دو كورونا، دونك خاص تكون عندنا اون فيزيتي لونتربريز. المرحلة الثانية تنجيبوا المعلومات، collecte d'information. des informations. المرحلة الرابعة بالنسبة للمرحلة الرابعة après avoir collecté des informations, notamment beaucoup des informations. نقولوا المعلومات، إذا المعلومات غيصلحوا ليا باش نورمالمون باش نجري وباش نكري ان بروجي دو فان دو فورماسيون. نعطي مثلا على سبيل المثال، باغ اكزومبل مشيت انا لجيستيون فارماسيوتيك، لي زانفورماسيون نحتاج مثلا باغ اكزومبل لو برودوي فارماسيوتيك، لي كاركتيرستيك مثلا ان ميديكامون باش نعرفوا ان ميديكامون، الاسم ديالو، لي كاركتيرستيك، الثمن ديالو، شنو عندنا شرينا. اوكي، هادو معلومات. تجي دابا لا فاز دورغانيزاسيون، اذا خصنا ننظموا هاد المعلومات بحال مثلا لي برودوي فارماسيوتيك يكونوا بحدهم، سي فولي لي بون دونطري باش ندخل ديك المارشانديز يكونوا بحدهم، لي بون دونطري، لي بون دو سورتي، بون دافوار. اوكي، لا كيس، هادشي كله نورمالمون سي لورغانيزاسيون. اذا تندوزو المرحله الثالثه هي لورغانيزاسيون دي زانفورماسيون. Alors, l'organisation des informations, ولكن واحد لو بوان اللي ما هضرتش عليه سي ناتيرالمون بور لو ديماراج. من قبل ما نبدا هذا السوجي بطبيعه الحال غتكون عندنا تكون واحد الاشكاليه، تكون حنا لا بروبليماتيك. لا بروبليماتيك هي اللي دفعتنا باش ندوزو هاد المراحل كامله. اوكي، هنا كاين ديجا واحد سكون بروبليم، بس لو بروبليم اون جينيرال كان بروبليم بحال الكونتاكت، وهذا البروبليم هو اللي سمح لنا باش ندوزو هاد المراحل كامله. اوكي، اذا هنا نورمالمون pour les phases سنوجد الجروب ديالي هنا تنبداو نفرضوا نشوفوا لا سوليسيون. اوكي، اذا جو في فيزيتي لونتربريز هنا تيكون لاكور لورغانيزاسيون، من بعد هنا جو بو مدير سي تكون عندنا لا سوليسيون. اوكي، on va donner une petite solution ici, c'est la solution. donc solution حلول. اذا لا سوليسيون اما تقول مثلا هنا نصايب لكم، نقدر نصايب لهم ان سيت ويب، نقدر نصايب لهم مثلا سيرفيس، نقدر نصايب لهم ان بروجيسيال. اوكي، donc les solutions comme par exemple le site web progiciel, logiciel, etc. Service, on va donner un service. Notamment parmi les solutions, les phases. Ok, je peux même la considérer, même la pratique, c'est-à-dire la réalisation. Alors, vous voyez là, c'est après avoir donné une solution, on a bien sûr les phases de base. Et je peux me par exemple la mettre. Alors, 4. Analyser le problème. Alors qu'il y a l'indication, je peux même, au moment où je vais visiter l'entreprise, la collecte des informations. Alors à ce niveau-là, je peux même avoir maintenant des problèmes. Okay? Enfin, je peux même avoir à ce niveau-là
لي بروبليم. اذا بروبليم تيكون في هاد لا فاز او بيان سوليوه. اوكي، سوا لو ريسبونسابل تقول هذا المشكل اللي عندي، ولا تمشي عنده مثلا هو يفو كري مثلا واحد ان بروجيسيال، خصني نمشي نفيزيتي ونشوف المشاكل اللي عندهم، وهنا تنقترح السوليسيون. ملي تكون السوليسيون اذا هو راه كاين فورسيمون كاين لو بروبليم، يقدر يكون هنا يقدر في اي بوان. اوكي، اذا اناليز البروبليم. اذا تعرفوا حنا لاناليز تتبعها، تعطيو مثلا سوا جو ميتر باغ اكزومبل الا كنت خدام مثلا ان جيستيونير، بحال مثلا خدام بور لي تكنيسيان سبيسياليزي اون ديفلوبمون انفورماتيك او بيان بور لي تكنيسيان اون جيستيون. هنا خصنا اون باز دوني، ضروري اون باز دو دوني. باز دوني باش تجمع المعلومات، باز دو دوني. اوكي، par la suite تندوزو لو ديفلوبمون لا بروغراماسيون. بروغراماسيون تقدر تكون مثلا ان سيت ويب او بيان بروجيسيال. بروغراماسيون بحال مثلا نخدمو ب سي شارب ou bien VB.NET ou bien par exemple site web dynamique. Donc C Sharp, donc je vais le mettre ici, programmation. Alors C Sharp, VB.NET, bien. Alors suppose maintenant خدام على un projet pour le technicien de réseau informatique. تبقاو les mêmes phases, ok. ولكن توصل لهاد المرحلة هنا je dois analyser le problème. من بعد هنا ما تعطيش une base de données, تعطي la solution. Comme par exemple واحد le service, je vais donner un service. Par exemple service installation de serveur central. Voilà, c'est la configuration. L'administration, etc. Là, je vais mettre ces 3 points. Alors là, c'est la même chose. Je peux m'avoir maintenant l'implantation, si vous voulez, la sécurité. Okay. Et donc, numéro, on a optionnel les phases. Alors, 4. Si ça dit de l'implantation, c'est-à-dire déploiement. Déploiement. On a l'implantation d'un service. Nous allons مثلا صوب ان بروجيسيال خصني نانستاليه عند الشركه، هذا هو هي الديبلويمون. الا صيفط مثلا قاديت واحد لو سيرفور، عرفت مثلا في لا سيمولاسيون خاصني نامبلونتيه نانتيغريه في لا سوسيتي. اذا بطبيعه الحال كاين عندنا لو سويفي لو مانتونونس. سويفي اي مانتونونس هذه اخر مرحله اخويا، سويفي اي مانتونونس. Donc, ce sont les phases de base. D'abord, je vais vous inviter à voir كلشي تنريزيمو في ان رابور. اوكي، اذا هذا الشيء كلشي تنقادو في واحد الرابور. Alors كيما هضرت مع في الاول على هاد لي بروجي دو فورماسيون، خص يكون عندنا ان كاي دو شارج. راه ديجا عندكم في الستاجير كانوا تيتابعوني في الزوم وبيان في شين يوتيوب وبيان في الواتساب، راه هضرت بليزيور اوكازيون على لو كاي دو شارج وكيفاش نخدموه. هضرت على الرابور. غير بالنسبه للفورماسيون ديال اليوم راه كانت طالب من واحد المجموعه ديال لي ستاجير. اوكي، اللي كان ديجا عندهم خلط، ما عرفوش كيفاش يداو البروجي ديالهم. اذا تقريبا هادو هما المراحل باش نبداو البروجي. دابا نجي نوريكم ان اكزومبل نشوفوا ان اكزومبل دو رابور. اوكي، رابور دو بروجي. الوغ لو رابور دو بروجي pas les cacher ici, car il y a plusieurs rapports.
Donc voici un exemple de rapport de projet de fin de formation. Et dans la page الاولى سميتها la page d'accueil. ثم مثلا l'école polytechnique de Montréal. C'est un exemple اللي حاولت نبعد على les établissements في المغرب. Donc انا خديت un sujet اللي يتعلق مثلا بان projet اللي كان عندنا في كندا. OK. Alors pour ce projet, je peux mettre par exemple le nom de mon école. OK. مؤسسة ديالي. OK. الاسم ديال المؤسسة. وهنا بطبيعة الحال نقدر مثلا ندير concernant c'est pas la peine باش نبين هذا الديبارتمون مباشرة ندخل في projet de fin de formation de rapport final. OK. وتعطي السوجي الموضوع ديال هذا الموضوع اللي يتعلق بهذا si vous voulez le rapport. Je vais effacer tout ça. Et en récap, j'ai dit le mot. Par exemple, je peux choisir ces projets de fin de formation, projet de fin d'études ou bien de formation, rapport final. On a rapport de projet de fin d'études. سمي comme attention نعطي واحد التعريف ديال البروجي ديالي هو هذا. اوكي التعريف ديالو بريزونتي بار هنا تيكون عندنا مثلا اما ان ستاجير ولا دو ستاجير. من الاحسن تزيدوا نتوما لا فيليير. اوكي هنا ما كاينش لا فيليير. هاد الماتريكل سي با لا بين لو ديريكتور سي با لا بين وغاديروا بروموسيون بحال مثلا اسم بروموسيون نوت بروموسيون. فوالا هذا هو لا باج داكوي الاول اول باج. من بعد نقدر مثلا نبدا السيجي ديالي افيك ان ريزومي ou bien une introduction ou bien pardon un remerciement ou bien dédicace. هنا je dois présenter mon projet soit avec un résumé ou bien remerciement ou bien dédicace. لا بغيت نديرهم بثلاثه سي با بروبليم. طابل ماتيير فيها المحتوى ديال هذا الرابور. لاحظتوا هنا هو كاين انتروداكسيون لا بروبليماتيك الاشكاليه اللي انطلقت منها. اوكي الوغ لا ميز اون كونتكست نعطي مثلا واحد لو تيكست باش نعرف هذه المشكله الاشكاليه par la suite l'objectif ou l'intérêt ديال هذا لو بروجي. من بعد تنجي تنهضر هنا على لا ميثودولوجي دو طرافاي باش نخدم بحال مثلا هنا داك البانسي مثلا سيت ويب. هذيك الحاله نبدا بالاناليز هي الاولى غتبع على باز دوني غتبع مثلا البي اتش تي ام ال بي اتش بي خصني نهضر عليهم اون ديتاي. اوكي واي حاجه غنخدم بها خصني نشرحها ونعطي واحد التعريف. دونك بغينا سي la conception, la réalisation, c'est dans le les interfaces, ou l'implantation, il y a le déploiement, c'est-à-dire la phase finale, il y a l'hébergement. كان عندي site web كيفاش نhéberger في واحد الشركه مثلا او في اش اللي كاين في لا فرنسا بين نhéberger مثلا في سويسرا ولا في امريكا اكسيتيرا. اوكي تنشوفوا لو ريزولتا. غير انا في الريزولتا انا جي مي كوتي بيان سور استعملت السويفي اي مانتونونس. اوكي انا تيبقاو جو بو ميم افوار مثلا دوطخ بحال مثلا دي ديسيزيون واش مثلا كانت بون ديسيزيون لي ريزولتا واش كان دو بون ريزولتا واش هذا البروجي تقبل واش تشرى من عند طرف هذيك لونتربريز. لي ديسيزيون واش مشيت في لو بون سونس ولا كانوا دي رومارك. اوكي الوغ هنا غلوسير جو بو ميم افوار مثلا دي غلوسير دي زانكس. وانا او فيغ ميزور كيما عندي هذا السومير انا جيمغي بيان باش يكون في الرابور ديالكم بحال هذا لوكا طاب دي فيغور. الا كان عندنا رسوم مثلا دي زيماج كل ايماج تعطيو مثلا خصك تعطي واحد الاسم وتعرفوا لاباج اش من باج كاينه. هنا في الجور دو سوتونونس تنشوف الرابور تنشوف عجبتني واحد الصوره. اوكي تنكون ديجا عارف لاباج نمشي ديريكتومون ديك ليماج ما نبقاش نقلب في الديفيلي في فيه. اوكي هنا سي اوبليغاتوار دو فير لا باجيناسيون. خاصكم ترقموا الرابور ديالكم يكونوا فيه ارقام بحال مثلا لاحظوا présentation d'une expression filtre en arabe ou bien en R, présentation ou bien un diagramme, dépendance, module, etc. Donc كلهم bien sûr des figures. كيما عندنا لي فيغور حتى لي طابلو تا هما تنعطيهم واحد لومبلاسمون ديالهم. اوبيراتور لوجيك كاينه في لاباج 11 شون مثلا دو فيلتراج كاينه في لاباج 12 الى اخره. من بعد تندخلوا ليست دي زالغوريثم. كان عندنا مثلا دي زالغوريثم هما تنعرف لهم لي زومبلاسمون ديالهم. اذا تيبان لي هنا سي لو تكون طابي بيان اورغانيزي ليست بيان سور دي سامبول. عندي واحد لو سامبول في الرابور ديالي بحال مثلا هاد ال تي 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 شنو هي تنجي نشرحها.
تنقول ديجا هنا راني شارحه الشيء مشروحه عندي في الرابور. اذا كان انا جو سوي سيغ سيغتا الا تبعتوا هاد المراحل اللي عطيتكم في هذا الرابور سوي سيغ سيغتا تاخذوا اون بون نوت ان شاء الله في لو جور دو سوتونونس. الوغ تيجي دابا هنا لي ريميرسيمون، قبل ما تنزل واحد الريميرسيمون لا بغيت تزيد ديديكاس عندنا هنا دي شابيتر 1 انتروداكسيون. اذا تنبدا نرجع لداكشي اللي عندي في السومير ديالي. اوكي l'introduction بطبيعه الحال تندوزو هنا لا بروبليماتيك تلونسي لي فاز بروبليماتيك. الا بغيت نرسل لكم هذا لو رابور نحاول اليوم ان شاء الله نحطو في الواتساب باش تاخذوا لي اون ايدي. اوكي هذا سي ان غران بروجي ولكن ça va vous aider ان شاء الله pour foncer bien sûr le projet de fin de formation. وهي الناس شوف لاحظوا لورغانيزاسيون ما كاينش عندنا بزاف لي زيكريتير عندنا ان سيل ستيل ما كبرش نصغر اللون. اوكي اوبلي لي كولور بحال مثلا هاد لوكا ديال لا ميثودولوجي مشروحه كونترول موديل في. اوكي كيفاش شنو لي زيتاب نخرج باش دخلت اكسترا. اذا داي ان سامبل رابور ولكن سي افيكاس. اوكي تشوفوا حتى في تحس كوم كوا راه سي ان ترافاي بروفيسيونيل. اوكي كاين دي رابور ما احسن منه ولكن هذا سي جو بو دير سي لو مينيموم. وي لي بيان ستركتوري. كنشوفوا حنا تقريبا الرابور شحال فيه. الرابور المفروض نتوما تيبدا ابارتيغ 30 باج اي بلوس، راه كاين اللي يقدر يوصل الرابور حتى ل 100 باج. حاول نتوما ما تكثروش بزاف. اوكي 30 انتر 30 و 40 الله يجعل البركه وما يكونوش دي فوت يكون داكشي كلير واضح. اوكي كنا سي ليزاج بيان سور ديال الويدجيت سيرتو تنستعملو حنا في لا كونسيبسيون دي سيت ويب. هذا سي لي ام ال. هذا سي لو دياغرام راه شفتو الستاجير عارف من كوي ساجي دياغرام دو سيكونس دو graphique. C'est la phase d'analyse. تبقى نديفيلي تنشوف مثلا لي ميثودولوجي. الوغ هنا بروباسيون بيان سور دي فيلتر خص تكون عندنا شرح. كاين شي حوايج خصنا نشرحهم. اذا لي ريزولتا من بعد تيجيو كان مثلا دي ديسيزيون باش يخرج البروغرام ديالي. اذا هو هنا وفي ميزور تنهاو الى ديسيزيون تنشوفوا لي باج مثلا هي 33 les décisions. Okay, ouais, des bonnes décisions, bien qu'il y ait des contraintes, l'optimisation,